السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنديرو l'exercice 11 dioptre sphérique extrait d'examen SMAE 2018 بيان سور ديال بنو طوفيل. كاين اللي غيسولني غيقول لي علاش ما متبعش الترتيب ديال التيدي، درتي 8 مشيتي 7 دابا 11. لحقاش انا ما غاديش في الترتيب ديال التيدي، غادي في الترتيب ديال الكور، هو الافضل هو اللي احسن. الكور فيه لو ديوبتر بلون، تابعوا لو ديوبتر سفيريك، تابعوا لو ميغوار سفيريك. صافي. دونك انا غادي في الترتيب ديال الكور ماشي ديال التيدي. الترتيب ديال التيدي شويه مخرق، داكشي علاش غنمشي في الترتيب ديال الكور حسن. نرجعوا للتمرين. On considère un dioptre sphérique de distance focale objet SF est égal à f et distance focale image SF' est égal à f' sépare deux milieux transparents homogènes d'indice de réfraction respectif et n'. On donne SF est égal à f égale moins 20 cm. F هو le foyer objet. هادشي راه هضرنا عليه في l'exercice اللي فات، هضرنا عليه في le dioptre. هذا le foyer objet، هذا le son، هذا la distance. Le petit f ou la distance focale objet. F' il y a la distance F' il y a le foyer image. Ou S il y a le son. Ou F' ou la distance focale image. Ou SF il y a la position de le foyer objet. Ou SF' il y a la position de le foyer image par rapport au sommet S. هما عطاونا l'indice ديال الميليو الاول هو واحد، يعني لا. Donner la relation entre f, f', n et n', puis calculer l'indice de réfraction n'. La relation ما بين f و f' و n و n'. كي غنديرو لقاوها، أول حاجة خصني نحط التعبير ديال f والتعبير ديال f'. لقيناهم في التمرين اللي فات، التمرين اللي فات ديال ديوبتر سفيريك. لقينا بأن SF أو لا ديستونس فوكال أوبجي اللي هي SF لقيناها كتساوي موان ان سور ان بريم موان ان فوا اس سي. و سميتو لا ديستونس فوكال ايماج اف بريم لقيناها كتساوي اس اف بريم ايكال ان سور ان بريم موان ان فوا اس سي. دونك الا بغينا نلقاو لا غولاسيون ما بين اف و ان و اف و ان بريم، ما علينا الا نقسمو اف على اف بريم. اذا الا درنا اف على اف بريم، شنو غيوقع هنا في هذا الطرف هذا؟ غنسامبلي فيه هذا مع هذا، صافي، وغتمشي هذا مع هذا، ان بريم موان ان غيمشي، وغتبقى لك موان ان سور ان بريم. دابا هادي هي لا غولاسيون مطلوب. قالك بويس كالكولي لانديس دو ريفراكسيون ان بريم. غنجبد من هنا ان بريم. شنو هو موان n fois f' sur f. L'application numérique n' شنو هي؟ هي موان n اللي هي واحد، يعني موان واحد فوا f' اللي هو f' اللي هو 30 على f اللي هو 20. عطاك 2.0 شي حاجه، يعني 1.5. 2 على 3 يعني 1.5. دونك هذا هو لانديس دو ريفراكسيون ديال لانديس الثاني. لي زانديس عمرهم يكونوا نيجاتيف. الا مشيتي لقيتي شي نهار لانديس نيجاتيف راه راسك غلطتي في شي حاجه. Deuxièmement, donner la relation entre f, f' et le rayon de courbure r est égal à SC de dioptre puis calculer r. دابا بغينا نلقاو لا غولاسيون ما بين f و f' وهاد SC هذا اللي هو لو رايون دو كوربور. C هو لو سونتر ديال لو ديوبتر، و لو سومي هو لو بوين دانترسيكسيون اونتر لو ديوبتر اي لاكس اوبتيك. هادشي كله شرحناه. واخا الا بغيت نلقى لا غولاسيون ما بين f و f' و r، ما عليا الا نجمع f مع f'. f بلس f' ايكال، هنا شنو كيتعاود؟ SC على ان بريم موان ان كيتعاودوا، غنعمل بهم SC على ان بريم موان. اش غيشات لك هنا؟ موان ان، وهنا غيشات لك ان بريم، يعني هنا ان بريم موان ان. صافي. الا سامبليفيتي هذا مع هذا كاين الفوق وهذا التحت غادي تسامبلي فيهم،
غتبقى لك اس سي. دونك اف بلس اف بريم ايكال اس سي اللي هي ار، وهذه هي لا غولاسيون ما بين اف و اف بريم و لو رايون دو كورولور. بويس كالكولي ار، لابليكاسيون نيميريك غادي تجمع 20 اولا غنجمع اف اللي هو اف اللي هو موان 20 زائد 30، اف هو موان 20 موان 20 بلس 30 غتعطيك 10. دونك لابليكاسيون نيميريك ار كيساوي 10 سنتيمتر، وهاد ار هذا راه هو اس سي كوم ان ديستونس الجبريك ماشي موديل. صافي. Troisièmement, un objet AB est placé en A sur l'axe optique tel que FA est égal à moins 10 cm. A, calculer F'A', la position de l'image par rapport à A'. قال لك سيدي بان عندنا واحد لوبجي ا بي غالبا كيكون يعني كتسمع لوبجي ا بي يعني عندك واحد لوبجي لينيك يعني خطي اي بلاسي اون بوين ا سور لاكس اوبتيك. صافي. هذيك ا في البوزيسيون ديالها هو موان 10 سنتيمتر بارابور لو فويي اوبجي، يعني ان اف ا كتساوي عطاك اف ا كتساوي موان 10 سنتيمتر. اها كالكولي اف ا بريم. دابا انا عندي اف بريم ا بريم، انا عندي اف ا ومطلوب مني نلقى اف بريم ا بريم. اذا مباشره غيمشي لعقلي واحد لا غولاسيون فيها اف ا وفيها اف بريم ا بريم اللي هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون دو ديوبتر سفيريك افيك اوريجين او فويي، او لا فورمول دو نيوتن افيك اوريجين او فويي. عندها جوج سميات. شنو هي هاد لا غولاسيون هادي؟ هاد لا غولاسيون هي اف بريم ا بريم فوا اف ا ايت ايغال اس اف بريم فوا اس اف. دونك هنا ستيلو، هنا question 3a en appliquant la relation de la formule de Newton ou la Libretis Gould. Donc f prime a prime fois fa égale sf prime fois sf. هاد la relation خاصها تحفظ. حتى هي كاين لا ديمونستراسيون ديالها ولكن ما عندك ما دير. راه قلنا اللي بغى ديمونستراسيون يكتب ليا في الكومونتير. عندي اس اف بريم هي 30 سنتيمتر، وعندي اس اف هي موان 20 سنتيمتر، وعندي اف بريم ا لا اف بريم ا هو اللي علاش كنقلب. عندي اف ا اللي هو 10 سنتيمتر، ما عليا الا نجبد ونعوض مباشره. دونك اف بريم ا بريم هي اس اف بريم فوا اس اف سور اف ا. لابليكاسيون نيميريك اس اف بريم هي 30، اس اف هي ناقص 20، اف ا هي ناقص 10. هي ناقص هي 60 سنتيمتر. ها 60 باش 60 سنتيمتر. B. Calculer le grandissement linéaire gamma. Donc le grandissement gamma هضرنا على لو غرونديسمون اللي هو ا بريم بي بريم سور ا بي. قلنا عنده ثلاثه الحالات، اما افيك اوريجين سومي يعني ان سور ان بريم فوا اس ا بريم سور اس ا، او لا افيك اوريجين سونتر يعني سي ا بريم سور سي ا، او لا افيك اوريجين او فويي اللي هي الحاله هذه. هنا بما اننا خدمنا بهاد لا فورمول دو نيوتن افيك اوريجين او فويي، دونك غنخدموا بلو غرونديسمون افيك اوريجين او فويي اللي هو تيساوي جوج ديال العلاقات، اما موان اف بريم ا بريم سور اف بريم ا بريم سور اس اف بريم، او لا كيساوي موان اف ا سور اس اف. علما ان اس اف بريم راه هي لا ديستونس لا قلتهم، او لا كيساوي موان اس اف سور اف ا. هاد اس اف هي لا ديستونس فوكال اوبجي اللي هي بتيت اف، و اس اف بريم هي لا ديستونس فوكال ايماج اللي هي بتيت اف بريم.
Donc l'application numérique gamma سواء خديتي هذه ولا هذه تخرج لك لا ميم فالور. اذا الا خديتي مثلا هذه اللي هي 60 على اس اف بريم، اس اف بريم هي 30، دونك ناقص 60 على 30 هي جوج، بيان سور ناقص جوج. عاوتاني هنا الا خدمتي بهاد الغولاسيون هادي موان اس اف اللي هي موان 20 على اف ا اللي هي موان 10 غتبقى لك هي موان 2. يعني في كاع الحالات غتخرج لك هي موان 2. Pour C, déterminer la nature de l'image A', B' de l'objet AB. دائما فيما كتحسب لو غرونديسمون كيقول لك لا ناتور. ملي كيقول لك لا ناتور يعني خاصك تشوف ديك لوبجي واش لا ميم سونس، واش لا طاي واش لا ميم طاي، هادشي اللي كاين. هذه هي لا ناتور. مثلا بغينا نشوفوا لو سونس، كنشوفوا لو سين ديال لو غرونديسمون. لو غرونديسمون نيجاتيف ياك، يعني ان هاد ا بريم بي بريم و ا بي ما عندهمش نفس لا سونس، ما عندهمش نفس المنحى، ما غاديينش في نفس المنحى. يعني مثلا ا بي الا كان طالع الفوق ا بريم بي بريم ينزل لتحت صافي. يعني السؤال هو قال لك نعطيو لا ناتور ديال ا بريم بي بريم، يعني غنقولوا بان ا بريم بي بريم رونفيرسي يعني معكوسه بالنسبه ل ا بي بيان سور. دونك غنقولوا ا بريم بي بريم اي renversé pour là par rapport à l'objet AB, car le grandissement est négatif. هذا بالنسبه لا طاي كنشوفوا غير لا فالور بوحدها، كنشوفوا غير القيمه، ما كنشوفوش لو سين ديالها واش بوزيتيف، كنشوفوا غير القيمه. الا كان كيساوي واحد يعني انهم هادو متساويين، يعني الموديول ديالهم بحال بحال، يعني نفس لا هوتور صافي، نفس لا طاي قد. اذا هنا كنشوفوا ما كيساوي لناش واحد، كيساوي لنا جوج صافي، كيساوي لنا جوج يعني كبر من واحد. في هذه الحاله يعني انه ا بريم بي بريم غيكون مضوبل بجوج المرات على ا بي صافي. مثلا كون كان مثلا لو غرونديسمون كيساوي مثلا 0.5 يعني قل من واحد، في هذه الحاله غيكون هاد ا بريم بي بريم قل من ا بي بالنص، يعني صغر منه بالنص. عاوتاني هنا غنقولوا النقطة الأولى هنا، النقطة الثانية غنقولوا A prime B prime plus grande que l'objet AB، يعني A prime B prime راه كبر من l'objet AB. ها بلو دوبل، بلو دوبل يعني plus A prime B prime plus grande que AB deux fois. بغيتي تقولها ما بغيتيش تقولها، المهم اهم حاجه هي خصك تقول بلي غون، هذه هي اللي مهمه. دو فوا. نقولوا علاش كار لا فالور ابسولو، كار لا فالور ابسولو ديال ا بريم بي بريم او لا كار لا فالور ابسولو ديال لو غرونديسمون سوبيريور كبر من واحد. الا كانت كبر من واحد يعني غيكون ليماج كبر من لوبجي، كانت صغر من واحد ليماج غتكون صغر من l'objet. Maintenant D, déterminer les dimensions de l'image A' B' d'un objet AB de 1 cm de longueur. يعني maintenant عطينا مثلا هاد AB la valeur 1 cm، يعني لا hauteur ديالو ولا لا longueur ديالو 1 سم. شحال غيكون؟ هذا هو السؤال بخلاصه، شحال غيكون عندنا A' B'؟ الا كان AB كيساوي 1 سم شحال غيكون؟ حنا عندنا لو غرونديسمون وعندنا AB، غنجبدو على سؤال بطاطا. من هنا غنجبدو A prime B prime كيساوي le grandissement fois AB, gamma fois AB. L'application numérique, le grandissement égale moins 2, final, moins 2 fois égale moins 2 fois AB égale 1 cm. Yani moins 2 fois, il y a moins 2 cm. Dernièrement, 4. Déterminer par rapport au sommet S du dioptre sphérique la position de deux points conjugués A et A' pour lesquels le grandissement linéaire
gamma est égal moins 2. Donc moi هنا عطاو gamma كتساوي moins 2 وقال لك خاصك تحدد لي بوزيسيون ديال A et A'. يعني تلقى لا ديستونس الجبريك SA' et la distance algébrique SA. إذا باش تلقى SA و SA prime خاصك تخدم بلا relation de conjugaison la relation de conjugaison avec origine au sommet S. صافي هاد لي دو ديستونس كاينين في هاد لا relation. نكتبوا هاد لا relation n prime sur S A prime. بعدا نديرو 4 n prime sur SA prime moins n sur SA égale la divergence اللي هو n prime moins n sur SC. دابا عطانا لو غرونديسمون عاوتاني. لو غرونديسمون هو moins 2. شنو هي القاعده ديال الغرونديسمون؟ A prime B prime sur AB avec origine au sommet هي n sur n prime SA prime sur SA. حنا عندنا لو غرونديسمون ايغال موان 2. الو بحال عندك نظمه دي مجهولين، غتجبد المجهول الاول من هنا وتمشي تعوضه، يعني غتجبد من هنا SA بريم وتمشي تعوضه هنا. نظمه عاديه. هنا هنا 1 وهنا 2 relation 1 relation 2. نجبدو مثلا SA من relation 2. دونك من la relation 2 غنجبدو بان SA بريم شنو هي SA هذا غيطلع فوق بعدا موان 2 فوا SA ياك فوا ان بريم سور ان. باش نرتبو هادشي اللي يجي مقاد، يعني هي موان 2 ان بريم SA سور ان. هي موان 2 ان بريم SA سور ان. شي يجي مقاد. دابا هاد اس ا بريم نمشي نعوضوه دابا، نمشي نعوضوه فواحد لا غولاسيون 1. دونك غتجينا هنا هاد اس ا بريم اللي هنا غنمشي نحطها هنا تولي عندنا ان بريم مضروبه في لانفيرس ديال اس ا بريم، يعني ان بريم فوا ان سور اس ا بريم. لانفيرس ديال اس ا بريم شنو هو؟ يعني هو ان سور هادشي هذا فوا ان سور موان 2 ان بريم فوا اس اس ا موان ان سور اس ا ايكال ان بريم موان ان سور اس. هنا غادي نسامبليفي ان بريم مع ان بريم غتبقى لك ان سور 2 فوا اس فوا اس ا. حيدنا لي معادات بقى المعادله مزيان. موان ان سور اس ا ايكال ان بريم موان ان سور اس. غادي نفاكتوريزي هنا مثلا الا ما بانتلكش هنا يمكن لك تكتبها مباشره. اللي ما بانتليش يعمل مثلا يعمل مثلا ب 1 sur 2 SA صافي. هنا راه موان 2 سينا الموان، دونك غادي تعمل ب 1 sur موان SA ولا موان 2 SA. لا كاينه موان SA فهمتي. يمكن لك تعمل ب 1 sur موان SA حيت عندك هنا موان SA وهنا عندك موان SA. اش غيبقى لك هنا؟ غتبقى لك ان سور 2 وهنا غتبقى لك بلس ان ايكال ان بريم موان ان سور اس. صافي. الا ما بانتكش تحسبها مباشره هنايا عمل ب 1 سور اس ا وخدم في خاطرك. هنا ان سور 2 بلس ان هي 3 ان سور 2. دونك 3 ان سور 2 فوا 1 سور موان اس ا غتولي هي موان 3 ان سور 2 اس ا égale n prime moins n sur SC. واضحة؟ n moins n sur 2 plus n هي 3n sur 2. غضربها في 1 sur moins SA غتعطيك هي moins 3n sur 2 SA كتساوي n prime moins n sur SC. صافي. دابا غتجبد من هنا SA. دونك SA شنو هي؟ ولا 2 SA
هي moins 3n sur n prime moins n fois s c. صافي هاد الدو هادي نهبطها دابا لتحت غتولي هي 1 sur 2. هبط لتحت 2 وهادي هي اس. يمكن لك تحبس الفيديو تعاود تراجع تشوف كل حاجه منين جات. اس ا نديرو لها لابليكاسيون نيميريك moins 3 n هي 1 sur 2 فاكتور n بريم هي 1,5 moins n اللي هي 1 فوا اس سي. اس سي هو لو غايون دو كوربور اللي حسبناه في الاول 10 سنتيمتر. 10 سنتيمتر صافي غتخرج لك بار الكالكول غتخرج لك اس ا هي 30 سنتيمتر. وي موان ناقص 30 حيت هنا كاين واحد موان شتي ناقص 30 سنتيمتر. هذه هي اس. دابا اس ا بريم حنا هي عندنا ولكن مكتوبه بدات اس ا. اس ا حسبناها صافي غنعوضها هنايا وغنلقى اس ا بريم. دونك اس ا بريم هي موان 2 فوا ان بريم اللي هي 1,5 فوا اس ا اللي هي موان 30 سور 1 غتعطيك هي 90 سنتيمتر. سي سا ليكزيرسيس. ان شاء الله دابا غندير لو ميغوار سفيريك. غندير ليكزيرسيس دو ميغوار سفيريك اللي هو ليكزيرسيس 9. ليكزيرسيس 9 ولكن قبل حتى ندير الريزومي كيف ما درنا في لو ديوبتر سفيريك عاد نبدا.